عاملين ايه؟ عايز اتكلم شوية عن القواعد المعلقة ونصحح شوية مفاهيم عنها. طبعا في عندي اشكال كتير زي اللي انتم شايفينها قدامنا، ولكن القاعدة اللي هي العادية اللي احنا عارفينها اللي هي المتعارف عليها هي القاعدة اللي تحت دي. القاعدة اللي تحت دي بمنتهى البساطة بيبقى عندي بتكون من الخزان بتاع المية والقاعدة بتاعت التويلت، وبيحصل عندي آم، عملية تثبيت ممكن تكون على الأغلب بتبقى أرضية، وساعات أحيانا بيبقى في تثبيت بسيط كدعامة من الجناب. ولكن بقى القاعدة المعلقة الموضوع بيختلف بقى فيها، لأن أنت عندك بص شايفين الجزء ده. طبعا الجزء ده بيبقى عبارة عن فريم شاسيه معدني في الحتة دي كده، في شاسيه معدني في الجزء ده. الشاسيه المعدني اللي هنا ده هو اللي متثبت فيه القاعدة، والشاسيه ده المفروض إن هو بياخد بروز طبعا عشان التانك بيبقى جواه، التانك اللي بينزل المية. وهتلاقيني حاطط لك هنا فيديو هيظهر لك دلوقتي للمنظر بتاع الموضوع ده، وهفتح لك دلوقتي صورة يعني. المهم ان احنا عندنا طبعا القعده بتكون بالمنظر ده. في بقى نوع من القواعد بيحتاج ان احنا نعمل بروز جزئي، وبنستغل الجزء اللي فوق ده كرف يتحط عليه اي اكسسوارز او اي لوازم للاستحمام او التويلت. وفي عندي جزء تاني ممكن يتبني كده، دولاب فوق بيلت ان، مش يتبني يعني يتعمل طوب، بيتعمل بيلت ان اخشاب مثلا او ظرف او حاجه، وتحت يبقى طوب. وطبعا هنا برضو داخليا في الشاسيه بتاعنا اللي القاعده دي متثبته فيه داخليا. طيب بصوا هنا لو لاحظتوا في الجزء ده، فيه هنا التثبيت عامل ازاي. هتلاقي التثبيت هنا افقي، اما التثبيت في اللي تحت ده بيكون رأسي على الاغلب، او التثبيت الاساسي بيكون رأسي. طيب في عندنا حاجة بتاعة العزم بتاع الدوران. يعني لو في مثلا شخص هنا هيبقى قاعد كده، مثلا دي ايديه هو رجليه، هيبقى قاعد كده، بيحصل هنا المنظر اللي قدامك ده. القعدة دي بتبدأ ان هي، خلينا نغير اللون كده عشان الدنيا تبان، تبدأ انها يحصل عزم دوران، فتبقى بتميل معايا كده. عزم الدوران ده لما بيحصل معنى كده ان التثبيت في الجزء اللي تحت ده في الحالتين كقاعده اهي. ده انا بفترض معاك ان القاعده دي مش متثبته كويس، ولا اول ما تقعد هتقوم واخداك ومايله، بفترض معاك بس. معنى كده التثبيت في الجزء اللي هو السفلي ده هيكون في الحالتين ما عنديش مشاكل فيه، لان هو مستند الى حائط بيكون في الجزء ده، اللي هو اصلا داخل الحائط ده بيكون شاسيه. اما مشكلتي فين؟ مشكلتي في الجزء اللي هيتفصل، اللي هو خلينا نعمل كده نرجع. شايفين الحتة دي اتحركت من مكانها واتنقلت، او النقطة دي واتنقلت للجزئية دي. بالتالي انا عندي هنا نقطة الضعف اللي موجودة عندي فين؟ اللي موجودة عندي كنقطة ضعف هي الجزئية اللي هنا دي. عشان كده التثبيت بيكون عالي. فدي من الحاجات الأساسية اللي انت تاخد بالك منها. بص هنا برضه هتلاقي التثبيت بس مش باين قوي، هتلاقيه هنا. طيب تعال نشوف بقى شكل الشاسيه الداخلي. خلينا نمسك مثلا ده اوضحهم، اللي هو اللي على اليمين ده، اللي هو ده اوضحهم. بص بقى عندك في تثبيت اهو تحت، وفي تثبيت هنا تحت يمين وشمال. وده المكان بتاع مسامير القاعدة. ده طبعا الجزء بتاع الضغط بتاع التانك اللي موجود هنا، بس هو مش باين قوي. في تانك هنا، استنى احاول ابينه لكم. بص هو باين من زواياه، شايفين الحتة دي في تانك هنا كده. طبعا هو باين في الصورة دي اكتر، هنا إدارة الصورة دي مش مبينة قوي، بس في طبعا التانك بتاعنا. وساعات بيبقى في عندي تثبيت علوي كمان، والمفروض ان التثبيت العلوي ده من الحاجات او الشروط الاساسيه اللي بنركز فيها. التثبيت العلوي ده بيختلف من طريقه لطريقه. خليني اعمل زوم كده. شايفين النقط اللي هنا دي؟ احيانا بتجي لك طبعا على فكره بيجي الاكسسوارز بكل حاجه. احيانا بيجي بقى الحاجات اللي هنا القطاعات المعدنيه بتاعتها بتبقى رقيقه جدا، وده طبعا بيسبب ان عمليه التثبيت ما بتكونش سليمه. يعني تلاقي الجزء ده بقى واخد معاك ميل بقى. يعني انا هافور شويه بس عشان تحسوها، تلاقيه واخد ميل كده. الجزء ده مش متثبت مظبوط. ليه؟ لان هو بعد ما ثبت الحاجات دي، اي ضغطه او اي حاجه اثناء عمليه التنفيذ او التثبيت، تبدا ان هي تحرك الشاسيه كله من مكانه. فخد بالك الاكسسوارز بتاع التثبيت دي لازم تكون المعدن ليه سمك او ليه تخانه. بص كده عندك طبعا ده الجزء بتاع عمود العمل اللي هو اللي بنصرف منه، اهو الجزء ده اللي بنصرف منه. خلاص. وطبعا عندي دي الماسوره اللي بتديني ضخ الميه للتويلت، اهي باينه هنا في الحته دي او في الجزئيه دي. الشاسيه ده اهم حاجه فيه ان هو يتثبت في طوب اسمنتي، لان التثبيتات اللي انت عمال تعملها دي كلها مع الحمل او الوزن بتاع القعده. طبعا القعده بتبقى، خلينا بس نشيل الكلام ده. القعده طبعا بتبقى طالعه لنا من الجزئيه دي.
خلاص. التثبيت ده مع القاعده اللي طلع لنا من الجزئيه دي، معنى كده ان القاعده كلها محمله على الشاسيه ده. الشاسيه ده بقى محمل في تثبيته على ايه؟ محمل على الطوب اللي وراه، محمل على الطوب. فلو عندي الحائط بتاعي طوب احمر، وحصل لا قدر الله تسريب ميه من الارضيه ونشع الميه دي هنا، الطوب الاحمر من ضمن عيوبه ان هو حتى لو نشف هو باظ. يعني حتى لو افترضنا ان شويه الميه دول هو شربهم شويه وبعد كده خلاص عدى وبتاع، فهو باظ عندنا. بيبدأ ان هو يتحول لفتافيت كده وبتاع وبيتلف. وبالتالي انت تحميلك ده كله اللي هو بتاع الشاسيه اللي واخد حمل القعده وواخد حمل الشخص اللي قاعد عليه، هيكون مشكله كبيره جدا، وممكن ان يحصل عندي فصل او حاجه. فعشان كده دايما الافضل بيكون ايه؟ الافضل ان يكون عندي الطوب اللي ورا هنا ده طوب اسمنتي. يعني يفضل دايما الطوب اللي عندي هنا اللي ورا الشاسيه ده يكون من الطوب الاسمنتي، بحيث لو لا قدر الله حصل اي مشكله تسريب او حاجه، يفضل الطوب الاسمنتي محتفظ بالمتانه بتاعته، او محتفظ بالقوه بتاعته في الاكمن او في المسامير او في اساليب التثبيت اللي موجوده عندي هنا.